شو اقول لابوك؟ طالع ب8، طالع ب8، لانه حتى بالفنيه راسب. شو رادنا الفنية؟ 5 زائد 8 يصير رجال. استغفر الله، اليوم ما اعوفك تروح احكي لي. عيني صلاح حسن ابو شهم، بس هدى اعصابك، هدى اعصابك. تحبني لو ما تحبني؟ انت تحبني لو ما تحبني؟ احبك وقندرتي على راسي. انا ما لي علاقة بالموضوع. بس علاوي لا تتدخل، اذا تدخلت ما يوقف لساني بلسانك والله. ما راح يوقف. خلينا ربي هذا الغبي. بس اسمع. لك بس قل لي وين عقل مخك الدماغي؟ هسه هذا اسم ثلاثي، عضو بالجسم، غير لك راسب لي بالجغرافيا، لك هي شو راد لها الجغرافيا؟ شو راد لها الجغرافيا؟ اليوم اموتك والله. بس لحظة، بس والله هدى اعصابك. بابا ابو حسين بابا خلينا نشوف. بابا جايبين له عدد المضايق، لك واحد ما يعرف المضايق لعد انت ايش تدرس؟ المضايق ما تعرفن ولك؟ يعني مضيق جبن طارق ما تعرفه؟ ما متريق بيه؟ مضيق ترمز هذا سواه على مود الثلج ما يموع. زين مضيق قناة السويس الفضائية كم مرة قلت لك عليه؟ ديرة ديرة وتفرج على المضيق. زين مضيق باب المندي هذا ب 62 لو قايل اجيب لك صيني. يلا هاي مضايق ما يعرفها، تدري ليش؟ ملتهين بالاغاني عيني بالاغاني. يحفظ اغاني هواية؟ إيه بس هاي شو وقت ما تلزمه؟ إيه؟ هو يتعور الفشخه ام داكي والله ام داك يا غبي. اكو شاعر كاتب هذا المستد تعور وفشخه. لو شنو بالشعر؟ إيه؟ شو تحاتي وقال لك زعلان بس ما زعل كل من يرد الهلا. ما راح القاطع، راح انقطع يا الله راح. انا اعلمك اليوم. بس هدى اعصابك. شهد؟ هدى اعصابك. العواصمات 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 ما تعرف. هسه المضايق صعبة، العواصمات شنو شنو وين غلط؟ يعني ما تعرف الملامه عاصمة البحرين؟ ورده احسن من عندك؟ ها طراكش ما تعرف طراكش؟ اجيب طرابلس على مراكش واسوي ايش عندك انت؟ ايش عندك قاعد بالبيت؟ استغفر الله خله موته. بس هدى اعصابك. بس هدى اعصابك. بس ضربه واحدة. بس هدى اعصابك. ايش عنده مشاكل بعد والله؟ تعال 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 لك بابا العواصمات شنو هي؟ كلها نفس اسماء الدول. الكويت عاصمتها الكويت. عافية. تونس عاصمتها تونس. عافية. الجزائر عاصمتها الجزائر. عافية. تركيا الملابس فيها كلش رخيصة. حتى بكراده ترى تركيا شنو تركيا؟ تركيا جارها بالنص. مو تركيا انت شنو اللي يفصل بيناتنا وبين تركيا؟ اللي يفصل بيننا وبين تركيا شو يفصل؟ سلسلة جبال اوراس. ستار. لا حول ولا والله يا الله. تعال تعال بس احكي لك شغله. هذا ماخذ 5 على هذا السؤال. جبال عدد له جبال شنو؟ ماخذ 5. هسه انا من انجلط لك شو راد له؟ جبل خط خورك شو راد له؟ جبل SIM card مسوي لك بعد شو يسوي لك؟ استغفر الله. جبل مندرين ما تعرفه؟ جبل مندرين هذا جبل مجرش من قاعة. بس انتم وين تدرسون انتم؟ هد اعصابك ابو شهم. بس هد اعصابك. املص داناتك بالعوده والله. انت لو خازره بحذائك كان حلت المشكلة كلها. اسمعني انت مربي وهذه طريقه تربيتك غلط. انت تقول له غبي، امه تقول له اثول، المدرس هناك بالمدرسة يقول له انت ما تفتهم، هذا الولد قام ما يستوعب. انت مخدع بي علي، انت مخدع بي، هذا ما يجي الا بالقندره الحمراء. يا اخي خزره بحذائك يا سادر، تمس انا مستعمل على شنو؟ اذا ما تكتله وتخلي اثار اقدام بحذاء والله العظيم ما يجر عليه. راح تقتل حذاءه لو تكتله هو. زين اسمعني يا ابو شهم، اسمعني، هاي طريقه التربية دا تحكي انت غلط، هذه قديمة. هسه المفروض انت تعامله كرجل حتى يصير عنده شخصية، يصير عنده قرار. هسه لو ماخذ قرار ماكو ولا درس بيه قرار، كلهن رسوب كلهن. انت تدري هذا هالقد مراسم شو نصيح له بالبيت؟ شو تصيحوا له؟ السهل الرسوبي. يعني انتم مفتهمين السهل الرسوبي هذا سهل راسب هواية؟ هيك مفتهميها؟ اي لعد شنو؟ روح كتلة، روح كتلة، خلصت، روح كتلة. انت اموتك والله، اموتك والله اموتك بعد اذا رسبت.